اهلا بيكم، يا رب تكونوا بخير. ده تاني فيديو في كورس تصميم اللوجوهات. في الفيديو اللي فات تعرفنا على ادوات البرنامج وطريقتين لتصميم اللوجوهات، وفي الفيديو ده هنعرف فكرة تصميم اللوجو ده وازاي نعمل زيه باي حروف احنا عاوزينها. في الفيديوهات اللي جاية نتعرف على افكار اللوجوهات المختلفة، وبعد كده هنعرف الخطوات اللي المفروض اعملها من اول التعامل مع العميل لحد ما نسلم اللوجو للعميل. بس قبل ما نبدأ عاوزين نعمل لايك وشير عشان الفيديو ينتشر، ويلا بدنا نبدأ. هنفتح البرنامج ونضغط على علامة الزائد عشان نبدأ مشروع جديد. أول خطوة هنعملها إننا هنعمل الفرامل الخارجي اللي هنمشي عليه واللي هيديني الشكل العام بتاعي. الشكل العام عبارة عن منحنياته زي ما اتفقنا. منحنى أساسي دايرة، فأنا عندي 4 منحنيات في الشكل العام بتاعي، فهحتاج أعمل 4 دواير. فهختار أداة الشيب وبعدين أختار الدايرة وأعمل دايرة بالشكل ده، وبعدين أختار الأداة الأولى وأعمل كوبي للدايرة بالشكل ده، وبعدين هحركها بحيث يكون نصف الدائرة الأول متقاطع مع نصف الدائرة التاني. بعد كده مع الأداة التانية هحدد دائرتين بالشكل ده، وبعدين من الأداة الأولى هعمل لهم كوبي وأحركهم من تحت بالشكل ده، وهلاقي الشكل اللي أنا عاوزه اتكون. هختار الأداة التانية وأحدد جميع الأشكال، وبعدين أختار الإعدادية التانية عشان أحدد الشكل بتاعي زي ما انتم شايفين كده بالشكل ده، وبعدين أختار أداة القلم، وبعدين أبدأ أحدد الشكل بتاعي بالشكل ده. بعد ما حددت الشكل هختار الأداة الأولى، هضغط هنا وأبدأ أكبر الشكل بتاعي بالشكل المناسب زي ما انتم شايفين كده بالشكل ده، وأحركه وأخليه على جنب بالشكل ده عشان أنا هحتاجه بعدين. بعد كده ازاي هكون الحروف بتاعتي؟ اي حرف هيتكون من تقاطع الشكل اللي احنا عملناه مع صفوف واعمده. فمحتاجين نعمل صفوف واعمده. اول حاجه محتاجين نفعل الشبكه او جريل عشان نعمل صفوف واعمده بمسافات متساويه. هروح هنا واضغط على عشان افعل الشبكه. بعد كده هخليه على 15 بالشكل ده. بعد كده هروح على آلة الشيب واختار الخط لان الخط مهم جدا ومناسب، وابدأ اعمل خطوط بالشكل ده. بعد ما عملت الخطوط في النص الاول، يعني الاول هعمل خطوط واحدة واحدة كده، خلينا مع بعض. نكمل الخطوط للآخر زي ما انتم شايفين كده بالشكل ده. بعد ما عملت الخطوط في النص الأول هروح على الأداة التانية وأحددهم بالشكل ده، وبعدين من الأداة الأولى هعمل لهم في النص التاني بالشكل ده اختصارا للوقت. بعد كده من الأداة التانية هحدد جميع الأعمدة، ومن الأداة الأولى هعمل لهم كوبي، وبعدين من النقطة ديت هعمل لهم دوران. وبكده كونت صفوف، وبكده صفوف الأعمدة جاهزين بمسافات متساوية. بعد كده من الأداة الأولى هحرك الشكل بتاعه وأحطه مع الأعمدة والصفوف. بعد كده أنا محتاج أعرف أنا هحتاج كام عمود بالشكل ده زي ما انتم شايفين كده، وده طبعا بيتحدد على حسب الحروف بتاعتك. أنا هعمل حرف الإم والإس والسي بكل بساطة في ورقة خارجية. هنرسم أعمدة وصفوف زي اللي احنا عملناها هنا، رسم كروكي مش رسم دقيق عشان نعرف بس العدد الأعمدة. بعد ما رسمت الصفوف والأعمدة هبدأ أكون الحروف بتاعتي وأشوف كل حرف هياخد كام عمود. وأخلي بالك إن إحنا بنسيب عمود بين الحرف والحرف، فهلها حرف الإم واخد 5 أعمدة، وهنسيب عمود بينه وبين حرف الإس، وحرف الإس هياخد 3 أعمدة، وهكذا عمود بينه وبين الحرف السي، وحرف السي هياخد برضه 3 أعمدة، وبكده هحتاج 13 عمود.
فال13 عمود دول لازم يكون جوه الشكل بتاعي، فهكبر الشكل بتاعي بحيث يكون جواه 13 عمود بالشكل ده. بعد كده هعمل كوبي للشكل ده من هنا واصغره بالشكل ده، واخلي بينه وبين الشكل الاساسي عمود من جميع الاتجاهات. الخطوة اللي بعد كده اللي جاية اللي احنا هنعملها، اللي هي هتكون انا بعد كده هرسم الحروف. اول حاجة من الاداة التانية هحدد جميع الاعمدة والصفوف بالشكل ده. من الاداة ديت هختار اداة القلم وابدأ احدد الشكل بتاعي زي ما انتم شايفين كده بالشكل ده. والرسم اللي احنا عملناه هيسهل علينا كتير. هبدأ اعمل حرف الام بالشكل ده، ولو عملت حاجة غلط ممكن تمسحها تاني. هعرفك ازاي. هتحدد الأداة ديت وبعدين تمسحها بالشكل ده. وبكده عملنا حرف الام. عشان يظهر معانا حرف الام زي ما انتم هتشوفوا دلوقتي. هنسيب عمود ونعمل حرف الاس بالشكل ده. الأول الشكل هيبقى أزرق، يبقى شكل اكتمل وانت كده ماشي صح. بعد كده هسيب عمود واعمل حرف السي، وبكده كونت التلات حروف.
بعد كده هختار الأداة الأولى والشكل بتاعي كده اتكون بالشكل ده. أول حاجة من هنا هخلي البوردر أو الحواف على 0 بالشكل ده، ومن هنا أبدأ ألون الشكل بتاعي. أضغط هنا عشان أخلي الشكل، وبعدين أختار أداة الجريدن. من هنا هيظهر لي النقط اللي من خلالها لون الشكل، هضغط على كل نقطة واختار اللون، وهكذا. ودي الفكرة بكل بساطة. جرب حروف تانية ونزلها على جروب الفيس. استنوا الفيديوهات الجاية بأفكار جيدة. ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة، وبس كده، في أمان الله.